السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده الجزء الثاني من تفصيل الدرس اللي هو ادوار. هو فيه دور. القطعتين اللي معايا دول هما الاكمام، هيبقى كورنيش زي ما انتوا شايفين الصورة المصغرة كده. معايا دي الادوار، دي قطعة من الادوار. هيبقى الدور زي ما انتوا شايفين في الصورة، في صورة عندكم باللون الفاتح. هيبقوا قطعتين ويتوصلوا مع بعض، ودي الدور، والتاني الدور اللي هو اللي هيبقى فوقيه اللي مشبوك في الوسط. احنا اول حاجة هنعملها هنروح عند الاوفر، هناخد القماش بتاعنا كده ونروح عند الاوفر. هسرفل الحروف بتاعة الاكمام اللي معايا دي كده. الاكمام انا عاملة الدوران على 20 سنتي علشان انا هركب فيها استك، هيبقى زي ما وريتكم في الصورة. بنسرفل الحروف بتاعة الاكمام كده. انا عملت كم، وده التاني بسرفله اول، وبعد كده بنروح نعمل الاستك. دي كده الاكمام خلصت سرفلتها الاول. بعد كده بنجيب الدور من الكرانيش اللي انا قصاه الارتفاع 57 او 58. بنقفله من الجنب اللي هو 58 سنتي دول. ده اتجاه البرسل، انا اخده 58 سنتي بنقفلهم مع بعض من الجنب. وطول الشريط اللي هو العرض بتاع القماشة 150. بس هما طبعا قطعتين، يعني اللي حابب يعرف القص ازاي يرجع للفيديو اللي قبل ده، الجزء الاول فيه المقاسات. بعد ما بنوصلهم بنسرفل الشريط كله كده، لان يعني بطول 3 متر، هما 1.5 و1.5 انا وصلتهم مع بعض. وارتفاع الدور بتاع الكورنيش زي ما قلت لكم 58 سنتي. هما قطعتين وصلتهم مع بعض على الاوفر اول، وبعدين سرفلت دور منهم، يعني هو حرف من الحرفين. يعني هنا انا بوصل القطعتين التانيين اللي هما 55 سنتي ارتفاع الدور التاني، وبعد ما بوصلهم مع بعض بسرفل جنب منهم، جنب بالطول كله. ارتفاعه 55 الدور ده الدور اللي هيبقى مشبوك في الجزء بتاع الصدر. ارتفاعه 55. ولكن الطول اقل من 3 متر. القطعة اللي معايا ديت واحدة من الاكمام، هنعملها زي الصورة اللي عدت كده، زي ما وريتكم في الكم اللي انا عملته كنت لابساه في ايدي. بتعلمي 7 سنتي من الحرف بتاع القماش وداخل 7 سنتي كله من الحرف للحرف، وبعد كده بتوصليهم مع بعض. انا كنت مقفلة كم قبل التصوير، ركبت الاستك على اللي انا وريتهولكوا ده علشان تشوفوا الشكل. الاستك بقى على حسب، يعني ممكن تعمليه استك رفيع، ممكن تعمليه عرضه 2 سنتي. اللي انا هركبه ده زي سنتي ونص يعني. انا بعلم العلامة 7 سنتي من الحرف وداخل، وبوصلهم ببعض العلامات علشان تسهل عليكي لما تركبي الاستك تحطيه، بتبقي ماشية بالاستك على العلامة. والاستك ده انا مش هعمله من النص خط واحد خياطة، لا ده انا هخيطه من الحرفين. بيعمل شكل من بره وبيكون امتن واحسن في الاستك، عشان الاستك ما يقلبش معاكي لو انا خيطته من النص بس الاستك هيبقى في الحرفين قالب. فانا خيطته من الحرف ودرت عليه من التاني، بس طبعا وانا شادة الاستك. بيبقى بالشكل ده. بعد كده بنعمل الوش على الوش وبنقفل من الجنب. بس لما بنيجي نقفل ما بقفلش الكم كله للنهاية،
ده انا بعمل شبكة بس لما بعدل استك، علشان انا لسه هعمل كشكشة على الكتف، زي 7 كسرات ناعمين كده. كسرات ناعمة بتدي شكل الكشكشة يعني. بنحط الحرفين بتوع دوران الكم من عند الإبط قد بعض، نسويهم، وبعمل علامة في النص علشان لما اجي اعمل الكشكشة معايا او الكسرات الناعمة تبقى معايا مظبوطة، ما تبقاش كلها مرحلة على جنب واحد. العلامة هنا هي التباشيرة البني، العلامة ما كانتش واضحة. انا بديت بكسرة، يعني عملت هنا 2 ادي 3، الرابعة هي اللي فوق العلامة، وبعمل 3 تانيين بعد العلامة، يعني هما 7 كسرات ناعمين. وبنتأكد كده ان بعد ما نطبق الحرفين على بعض ان الكسرات مظبوطة قبل بعض. كده هنعمل ايه؟ الجنب اللي انا سرفلته على الاوفر بطول 3 متر، يعني هو عرض القماش 1.5 متر، انا قصيت حتتين ووصلتهم مع بعض، والارتفاع كان 58 سنتي. ده هيبقى الدور اللي تحت في الكورنيش. بنعمل كسرات ناعمة كده برضو بتبقى شبيهة للكشكشة. بجيب قصافة او حاجة تقابل معايا مع ايدي وانا بعمل، بتساعد شوية في تاني القماش ان انت تعمليه شبيه للكشكشة. بس احنا ما بنعملهاش تقيلة قوي، لا بتبقى المسافات واسعة شوية عن بعضها، علشان انا هعملها دي هتبقى الدور اللي تحت خالص بيبقى هو متركب على الدور اللي فوق. يعني انا سرفلت الحرف اول علشان الكورنيش ده ما هيبقاش متخيط لجوه، لا ده انا عايزاه يبقى ظاهر محمل على الدور اللي فوق، وبيبقى هو مقاس اكبر الدور اللي فوق واقل شوية. المفروض ان احنا بعد ما عملنا الكشكشة دي تقيسيها على الدور اللي هتتركب عليه، بتبقى نفس المقاس. يعني الدور اللي مكشكش ده المفروض الدور اللي فوقه يبقى مفروض مفيش فيه كشكشة، والمقاس نفس المقاس بعد الكشكشة، لما تحطيهم على بعض تلاقيهم نفس المقاس. انا طبعا لما جيت احطهم على بعض لقيت الدور اللي انا كنت قصة في الفيديو الجزء اللي قبل ده كنت قصة 35 سنتي، رجعت قصيت 7 سنتي كمان، علشان انا لقيت الدور بتاعي الكشكشة لما هركبه على الدور اللي هو سادة من غير كشكشة لقيته هيبقى الدور السادة اكبر شوية فشلت منه. انا كده بتأكد من المقاس، بحط الدورين على بعض كده واتأكد قبل ما اقفل. انا بقيس بس، المفروض ان هي معانا الوصلة اللي بتاعة القفل يبقوا قبل بعض، لان دي قطعتين ودي قطعتين. كده احنا بنعدل الطبقتين على بعض. الحرفين اللي متسرفلين واحد منهم انا سرفلته هو اللي فيه الكشكشة، والحرف التاني متسرفل علشان انا هحمل عليه الطبقة التانية اللي هي اللي هتبقى خارجة دي، عشان تبقى زي الصورة كده نفس الصورة. الدور اللي هو متسرفل وبعدين اتكشكش هو اللي هيبقى متحمل، يعني هنركبه فوق الدور التاني اللي فوق، بس ما بتدخليش كتير زي سنتي او نص سنتي كمان. بنحط الحروف زي سنتي بس او نص سنتي
على حسب ما تعرفي تظبطي ايدك، بس المهم ان انت ما ترفعيش كتير. كده بعد ما حطيت الدورين على بعض قفلتهم، لسه معايا الجزء اللي هو اللي فوق، اللي هيبقى متركب مع اللي هيتوصل مع الوسط. الجزء بتاع الصدر بيتوصل فيه الادوار دي، فاحنا علشان القطعة دي مقاسها كبير لازم هيبقى فيها كشكشة. بعد الكشكشة المفروض ان هي هتجيب لي دوران الوسط، يعني بنكشكشها وتقيسي. المفروض ان هي بعد الكشكشة تقيسيها، انا عندي المقاس اللي انا هعمله محتاج الدوران على 120، يعني النص 60 سنتي. 60 سنتي اللي هو نص دوران الوسط. المفروض ان انا لما اكشكش الشريطة اللي معايا دي تعطيني 60 سنتي على طبقتين، يعني الدوران 120، او طول الشريطة دي بعد الكشكشة تبقى 120، اللي هي هتكون فوق متركبة في الوسط زي ما انتوا شايفين كده في الصورة، اللي هي الدرجة الفاتحة. انا ليه بحط لكم الصورة باللون الفاتح؟ علشان الكشكشة او الكسرات باينة في السادة عن المشجر، يعني انا لقيت المشجر مش واضح اوي في الصورة، فانا بالكشكشة كده المفروض ان انا بقيس هتديني طبقتين على بعض، تديني 60 سنتي. دي كده القطعتين اللي انا عملتهم، الدورين. الدور اللي هو فيه كشكشة بارزة لبره دي، والدور اللي فوقيه ده كده بنطبقه على 2، ولسه هقفله من الجنب، وبعد كده بنظبط الجزء بتاع الصدر ونقفله فيه. هي هتبقى دورين زي ما انتوا شايفين. انا خليتها على المقلوب، قلبت القماش علشان تبقى باينة معانا الوصلة. ودي الاكمام، في كم عملته سبته لكم على المقلوب عشان تشوفوا الاستك فيه ازاي، ولما بيتعدل بيبقى شكله ازاي. لسه معانا ايه؟ ده شريط اللي هو اللي هيبقى زي الكرافتة كده، هيتركب نص ياقة يبقى فيها حرفين يتربطوا في يونك، وده موصول هيبقى الحزام. الحزام 7 سنتي، 14 سنتي، يعني بيعطينا 7 على طبقتين. ده كده الجزء بتاع الصدر هيبقى قطعتين. انا زي ما قلت لكم هنعمل فيه مرد من الامام علشان هنركب فيه ازرار. الزيادة دي كانت 6 سنتي، يعني الزيادة للمرد انا مزودة عن الطبقة بتاعة الظهر. وانا في الجزء بتاع القص عملت الجزء بتاع الظهر الاول، بعد كده حطيته على القطعة التانية عشان اقص الجزء بتاع الصدر الامام. هنا انا عملت المرد بتاع الامام جنب واحد، وهوريلكوا التاني بعمله ازاي. بنطبقه على 2 كده، وبعدين بندوس عليه نثبته. التانية وتانية جوه تانية زي صابع ونص كده عرضة. في حرف بيبقى محمل على التاني المردين، يعني بتركبي واحد على التاني، وبعدين بنعطيله تثبيتة كده من تحت.
بس انا قبل ما اعمل التثبيتة انا هعمل البنس. في بنس هتتعمل، يعني علمت على 15 سنتي. 15 سنتي انا عملت في ده 15 سنتي، لان ده فيه مرد، يعني المرد فيه زيادة. لكن لما نيجي نعمل في الجزء بتاع الظهر بتسيبي 10 سنتي، وهي متطبق الظهر على 2، يعني وهو مفتوح بين البنسة والبنسة المفروض 20 سنتي. هنا بنعمل البنسة التانية، يعني البنسة ارتفاعها بيبقى زي 8 سنتي. انا معلمتش بمقاسات، انا اخدتها تقريبا كده الارتفاع البنسة، عملت واحدة الاول وبعد كده حطيت التانية قبلها اتأكد من الارتفاع يبقى نفس الارتفاع. دي كده الجزء بتاع الصدر الامام خلص. هنعمل البنس بتاعة الظهر. هنا بقى بتاع الصدر بتاع الظهر، هي علشان ما فيش فيها سوستة سحاب ولا حاجة، فاحنا طبقناها على 2 كده، وبتيجي من الواجهة المقفولة وبتدخلي 10 سنتي وتعملي العلامة 10 سنتي. طبعا دي كده طبقتين، يعني لما تتفتح الظهر هيديكي 20 سنتي بين البنس. 20 سنتي. بنعمل البنسة ارتفاعها 8 سنتي، وفي بيعملها 7. انا عملت قصة صغيرة كده بالمقص علشان اطلع بيها للبنسة ارتفاعها 8 سنتي. وهنعمل الجنب التاني. طبعا 20 سنتي بين البنسة والبنسة دول لما بتاخدي منهم سنتي سنتي هنا يمين وسنتي شمال، فبتديكي بين البنس وبعض بعد تقفيل البنستين، يعني بتبقى في حدود 18 سنتي، ما بتبقاش 20. ده 20 وانت عاملة العلامات لسه. لكن لما بتعملي البنس بتيجي تقيسي بين البنسة والبنسة تلاقيها بعد البنس بتبقى صافية 18 سنتي. هنا احنا هناخد زي سنتي كده من الجنب، سنتي ونص، وهنروح بيه عند البنس على ما فيه. لان لو احنا سيبنا السنتي ونص ده او السنتي اللي انا بشيله، لو سيبناه بتلاقي الفستان في التقفيل من الجناب ساقط، يعني بتلاقي من الظهر مرفوع ومن قدام مرفوع في اللبس، وتلاقي من تحت الباط كده الفستان بيبقى يعني بيكون زيادة شوية، تحسيه ساقط حبة لما بيكون فيه وصلة، بالذات لما بيكون الفستان موصول قطعتين يعني في كالوشة او حاجة، فتلاقي من عند الباط ساقط شوية. احنا بنشيل بقى السنتي ونص او سنتي على حسب الزيادة، ده بيرفع الجنب شوية، لما بتيجي تلبسيه تلاقي الدورانة كلها واحدة. كده بنحط الجزء بتاع الظهر، بعد كده بنحط عليه قطعتين الامام، بنحط الوش على الوش وبنقفل الاكتاف. بعد تقفيل الاكتاف هنقفل الشريط اللي هو زي هيبقى رباط زي الكرافتة كده، بيتربط في يونج. انا بعد ما قفلت بنروح عند الاوفر بسرفل الكتفين، السرفلة اول قبل تركيب الاكمام علشان ما تنسلش معاكي. بعد ما سرفلت هنا هنركب الاكمام، بنقيس الكم نقسمه من النص بالظبط عشان الكسرات تبقى معاكي مظبوطة والكم يبقى مظبوط. بعد ما قسمت الكم نصين بالظبط بروح حاطة النص ده على علامة الخياطة بتاعة الكتف، وبمسك الحرفين معايا بايدي كده واساوي الحروف وما بسيبهمش، لان لو انت سبتي حرف بتاع الكم سبتيه وما مسكتوش مع الجزء بتاع الصدر الدوران بتاع الابط، هتلاقي فيه طبقة زايدة عن التاني، لازم تمسكيهم وانت بتقفلي.
يعني انا هنا بكمل من الجنب، انا خدت من النص ورايح للحرف، هنا باخد من النص تاني اللي هو من عند قفل الكتف. شوفوا انا بساوي الحروف مع بعضها اهي بتاعة دوران الابط، وبساويها وامسكها بايدي وانا ماشية بساوي، لان لو سبتيهم ما بيتظبطوش الطبقات على بعضها. لو انتوا حابين تعرفوا المقاسات كانت كام وازاي، فيه جزء قبل ده فيه القص، هتعرفوا المقاسات انا قصاها ازاي. هنا بنقفل الكم، بس طبعا لما بنيجي نقفل لازم نكون مسرفلين دوران الابط، انا سرفلته عشان التقفيل ده بيخلي الحروف بتاعة الخياطة لما بتيجي تسرفلي بعد التقفيل بيبقى في حتت اللي هي تحت الخياطة دي ما بتسرفلش، ولو القماشة من النوع اللي بينسل بتنسل، بيبقى زي نص سنت بيفضل ما بتعرفيش تجيبيه بالدواسة بالسرفلة. هنا هنقفل الجنب التاني. لسه معايا تركيب النصية. بنعمل ايه بقى هنا في التركيب ده عشان تركبي لو هو شريط نص ياقة كده بحرفين بيتربطوا في يونكة او زي الكرافتة، بتعملي ايه؟ انتي بتجيبي يعني دي زي 6 سنتي على طبقتين، 12 سنتي مفتوحة مفرودة، نطبقها على 2 بتديكي 6 سنتي على الطبقتين كده، بتخيطيها وانتي جاية بجنب، يعني ما بتخيطيش خط مستقيم، لا بيبقى من الناحية المفتوحة نازلة بميول كده شوية. دي بنخيط هي طولها، انا قلتلكوا على المقاس 12 سنتي عرضها القطعة دي، في الطول 150 اللي هو عرض القماش. شوفوا الميول اللي انا عاملاه بيطلع لك زي مثلث. انا خيطت نص سنتي من الحرف من هنا، وهجيب الحرف التاني بنخلي الوش على الوش وبنخيط برضو بميول، وبنقفل نص سنتي كمان، يعني انا هنا بقفل نص سنتي من الحرف ده ونص سنتي من الحرف ده، بيفضل زي نص سنتي في النص. هنا انا رفعت الدواسة علشان النص سنتي اللي في النص مفتوح ده هو اللي هيتقفل في دوران الرقبة. اوريلكوا هنقفله ازاي. بنعدل الشريط ده اهو، نص سنتي متقفل من هنا وسايبه نص سنتي مفتوح في النص، والنص السنتي الحرف التاني مقفول كده. بنعدل الحرفين المقفولين دول هما كده على المقلوب، بعدلهم بعد ما عدلتهم بنطبقهم على 2 علشان انا عايزة اجيب النص بالظبط، اعمل علامة صغيرة في النص بالظبط بتاع الشريط ده. ليه بقى انا بعمل علامة في الحروف كده؟ انا بعمل علامة في الحروف علشان لما اجيب دوران الرقب بتاع الدرس بتنيها برضو على 2 اهي، وباخد الجزء بتاع الخلف اللي هو الظهر بتاع دوران الرقبة وعملت فيه علامة صغيرة كده بالمقص، وبحط العلامات مع بعضها. يعني انا هجيب الشريط اللي هو نص ياقة ده، بحط العلامات على بعضها، بس بخلي الوش بتاع اللي هو الشريط بتاع الكرافتة او النص ياقة ده بيبقى الوش على الظهر بتاع الدرس بتاع دوران الرقبة. بنحط الوش على الظهر كده وبندور عليه من النص ورايح للحرف. انا كده رايحة
تقفيل للحرف بتاع المرد اللي هيتركب فيه الازرار، المرد اللي هو هيبقى على الجزء بتاع الصدر من قدام. بعد ما اخدت من النص ورايح للحرف، بنكمل من النص ورايح للحرف التاني من عند العلامات اللي انا كنت عاملاها. عشان يطلع معاكي مظبوط لازم تعملي كده اهي، وبنقفل. بنبقى سايبين زي نص سنتي من الحرف، ما تمشيش على الحرف بالظبط، لا تدخلي شوية عشان لما تيجي تعدلي الشريط اللي معاكي ده تعرفي تظبطيه. كده انا خيطت نصه بس، بنعدل كده بيبقى مظبوط معاك ان شاء الله. بنبدأ من الحرف بتاع الكرافتة او الشريط ده كده. انا هبدأ من الحرف بدور عليه خياطة وانا رايحة لعند دوران الرقبة، بس بتفضلي تعدلي القماشة قدامك علشان ما تلفش منك. بنفردها، ولو انت يعني كواتيها اول قبل التقفيل بتبقى سهلة معاكي خالص. انا استعجلت وعملت لان الفيديو طول مني معلش، لكن انت لو كواتيها اول بتبقى سهلة معاكي خالص يعني. لان القماشة ديت قماشة صيفي وهايشة، فهي منفوخة شوية مش مظبوطة، لكن الكوي بيخليها سهلة معاكي. كده هي بتتعدل معاكي تلقائي يعني، مجرد ان انت بتجيبي من الحرف وانت ماشية بتظبطي قدامها قدام الدواسة، فبتلاقيها سهلة معاكي. بتجيب للحرف التاني. يعني بتعدلي قدام الدواسة وانت ماشية على طول. كده بنروح للحرف التاني، بندوس عليه نثبت الشريط بتاعنا. وزي ما انتوا شايفين هو فيه نفشة كده عشان القماشة نفسها هي اللي خفيفة، المكوة بتطبعها. يبقى العرض الشريط بتاع الكرافتة ده هيتربط على اللي هو نص ياقة، عرضه 6 سنتي او 12 سنتي. بنطبق 2 بيعطيكي 6 سنتي، والطول 150 سنتي، وتخيطيه زي ما انا عملته كده. والمرد زيادة عن الجزء بتاع الظهر، زيادة 6 سنتي. هنا انا هعمل شبكة صغيرة كده بمسكهم مع بعض الحرفين. والجزء بتاع المرد ده انا هدوس عليه، بتحط طبعا اليمين على الشمال. انا بثبت نص المسافة بس، لان انا هركب فيها 5 ازرار. هيبقى فيه 3 ازرار هيتركبوا ثابتين، وفي 2 بس اللي هيتعمل لهم عراوي. يعني مش لازم تعملي ال5 ازرار بعراوي يتفتحوا ويتقفلوا. احنا عايزين اللي يتفتح بس لللبس ويتقفلوا هيبقوا زرارين 2، والباقي تبقى زراير ثابتة في الجزء بتاع الصدر. كده انا بعلم بقى علامات للعراوي اللي انا هعملها والزراير. بس لو انتوا عايزين تعرفوا العراوي انا عملتها ازاي، انا في فيديوهات ليها بعملها دقة على المكنة، مكنة الخياطة بدقها كده عليه. انا قفلت الجزء اللي هو الكالوشة اللي تحت، وده دوران الوسط بتأكد منه عطيني 60 سنتي. وبنجيب الجزء بتاع الصدر نفس المقاس. لازم تتأكدي من المقاسات قبل ما تقفلي، علشان ما تقفليش وتلاقي حاجة واسعة عن التانية او اضيق وترجعي تفكيها تاني. بنحط الجنب على الجنب، التقفيل اللي جناب الخياطة بتحطيها على بعضها. بنساوي الحروف مع بعضها وهدور عليها كلها دوران. هندور عليها كلها وهوريلكوا شكلها ازاي ان شاء الله.
كده ما عادش الا الرفي بس. انا عامله زي ما قلت لكم الدور اللي هو اللي تحت، الارتفاع 58 سنتي، ارتفاع الدور 58، واللي فوقه كان 55. زودت ده 3 سنتي علشان عملت حساب ان الدور اللي تحت بيبقى فيه لسه سرفلة ورفي، فزودته 3 سنتي عن اللي فوق. بنعلم بالايدين كده 3 صوابع، وبنعمل علامة الزرار او العرو. انا بعلمها بالايد، ما بعملش بالسنتي، بالايد نفس المقاس وانا ماشية على طول. خلاص انا هعمل عروتين بس والباقيين زراير شكل. والكرافتة انا ما بعرفش اربط الفيونكات دي بصراحة، ماليش فيه. هوريلكوا شكلها بقى اهيت. ده الدور، ما عادش الا العروتين هما اللي هعملهم والحزام. هعمل العروتين والحزام لان الوقت طول قوي. ده شكل التفصيلة بتاعتنا. المانيكال ضعيف لان ده انا عاملاه مقاس كبير مش مقاس صغير، فده شكلها هو في الشكل في الطبيعة جميلة جميلة يعني ما شاء الله. دي شكل التفصيلة، يا رب تكون عجبتكم. وانا عاملة نفس التفصيلة دي اللون السادة ده. يعني شوفوا الدور اللي كشكشه اهو اللي مشبوك في الجزء بتاع الصدر باين هنا، والدور التاني بارز لبره الكورنيش زي ما عملت معاكم في المشجر. الاختلاف بس في الجزء بتاع الصدر ان انا عاملة في الفاتح ده والالوان الفاتحة عاملاها 7 صدر 7، لكن المشجر الغامق انا عاملاها بمرد بأزرار. ده الاختلاف بين التفصيلتين، بس هي شكلها حلو والله. هي بس علشانها غامقة فمش واضحة قوي في التصوير. دي كده شكل التفصيلة بعد الأزرار، ودي الكرافتة. يا رب تكونوا استفدتم، وإن شاء الله معانا تفصيلات جديدة. لو حابين تشوفوا طريقة القص في فيديو قبل ده، الجزء الأول طريقة القص. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.